المفاجأة هي عبارة عن شو؟ شو؟ توقعوا. أنا قلت إني أروح نروح مكان بس ما أدري وين. وعواش شو تقول؟ بس بحر. بحر. لا هذا الحر. بحر في الاختبارات والحين نحن هني بعد شوية الجدول. إيه قولي. الجدول بعد شوي بنروح القرية الثلجية. أول مرة بحياتي. عشان كذا لبسناكم ثقيل لأن هناك ثلج. وأنا أقول اليوم أنا الحين بروح المرة الثانية. والمرة الأولى أول مرة أجربه. بتستمتعي كثير. والحين نطيح. ها شو رايكم بالمفاجأة؟ حلو وايد. وايد حلو المفاجأة. ومعاكم زهور ورود. أحلى شو شيوخ. جاهزين؟ جاهزين. كفى عليكم. تعالي انتي خبرينا كيف كانت تجربة أول مرة؟ حلو وفي طيحات بس أنا كانت ياسا طيحة ما في طيحة عالمية؟ في طيحة عالمية وطحت بروحي. وتعورتي ولا لا؟ بارد كمل جميل. أسعد الله مساءكم بكل خير. طبعا وجهتنا اليوم إلى التزلج الثلجي في مدينة العين، فيلا تعالوا معانا وإن شاء الله يمدينا الوقت لأن جايين متأخرين. فمع ال group الحلو. أنا موظفة. أول مرة نحن الأربعة، مراوي وغالية طبعا. في وقت، في وقت، يلا حلو. شوف الكاميرا. في وقت. طبعا. يلا طبعا أول شيء لازم ناخذ التذاكر ب40 درهم اليوم الخميس من الساعة 9 ل 10. الحين ما بيدخلونا، بيدخلونا الساعة 9، عندنا نص ساعة نتجهز. okay حلو بيكون. ناقص شيخة بدينا من الحين. ناقص شيخة ليش ما جبتوها؟ من؟ شيخة. حماس؟ جايبيلكم اليوم بطلات skate، فبعد شوي راح ننزل. يلا غالية بسرعة. الحمد لله صرنا قبل أول مرة. بسم الله. يما. حلو وايد صراحة. بسم الله. يلا كفو كفو، ان شاء الله ما في طيحات. لا، الموضوع easy، سهل وحلو ممتع، والاحلى من ذلك كله انه ما في زحمه. ف يلا استمتع بهذا ال vlog. حتى اللي يلعب skate يعني بيكونوا عارفين ال skate. اللي ما يلا كفو كفو، لا تزخين، سهل ترى، easy. يعني ابدا لا تخافون. Perfect perfect. احس انه بارد guys، اول ما تدخلون بتحسون بالبروده. سجل اول طيحه طيحه. طيحه او انه برود حلو. تعالوا يلا نمشي. زهور حلو وايد. عايشة حلو. يلا ابدأوا تدريبات. كلهم ما بس انا. طبعا جي تعالوا جيكم حلو. ها عيب وما توقفي. يلا مراوي ابدأي تدريب. يلا نشوف مراوي تدربهم. مراوي يبي التعليم يبي الطاولة. مروة يلا نعملها. ورود يلا روحي زخي خالي. شوفوا ال brake، هذا ال brake perfect. عايشة ورود ورود روحي سرعة وسوي شو اسمه حركة. ما تسوي سرعة عادي. وايد حلو. يلا يلا تعالي. ما شاء الله. درب الزجزاج بالداخل سهل عادي. كفو. كيف التدريبات؟ ما حقدر انا. ايوه عاش على الخلف. جبت الخيل بدال الثلج. زوز. حلو بس skate احلى. لا والله. ايه شوفوا وين هذا brake كذا. Guys معانا هنا تدريب. بسم الله بسم الله. Wow حلو. روحي سوي حركات باليه يلا. Try again. عيدي الحركة يلا. انتبهي على اللي قدامك. سوي حركة. هني التدريب. ايه صح بعد في زجزاج. بعد عني انا مالي دخل. ايه انستا وي شو وخري سكتي. ايه وش الدوران؟ أول طيحة إلا خلاص. ثاني طيح حبي خلاص مرة تبغى نطيح مرة. شو رايكم يلا ساعة نبغى نلاقيكم كيفكم. ها هنا. أوه، كفو ما شاء الله. يلا تعالي نجرب دورة. دربي عادي. يلا تعالي. حلو عادي إذا طحتوا ثلج ترى. يلا. يا لندن سجلنا أول طيحة. بارد لا؟ ثالث طاحة هذه. Wow وايد أحب، أحس يعني أحب الثلوجة حتى لو لابسة skirt ثلوجة. لا أول مرة بس. لا ولا طيحة الحين بين نسجل. يلا نسألك شو رأيك؟ قالت حلو. حلوين. ايوه كم؟ تعالوا يلا. إيه، انتبهي ايدك، انتبهي ايدك لا يمشوا فوقها. وانا مرة ثانية بشتري glasses. يا ربي. والله وانا مرة ثانية نعم يبغى gloves. مرة ثانية glasses. يلا عاش عاش. ووو. يلا أول تلفون. يلا مراوي يناسب تصوير. أروح خلف. رجعتوني إلى مرة ثانية يعني. أبدأ أوقف. يلا 1 2 3. وايد حلو ما شاء الله. عطوهم نصيحة أيهني. عطوهم نصيحة. تجربون تعيشوا المتعة. صدق، واللي يطيح عادي. يلا حياة تجارب. يلا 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 اللي ما متعة لا نهاية. بسم الله. طبعا الحين معكم فف الجاسي، مستمتعين، مراوي المدربة، وهناك نجرب حركات وكذي، يعني تابعونا وكل شيء. طبعا نحن يعني اليوم الثلج وكذي، فنش ما شاء الله انه وايد وايد حلو، والناس اللي وأنا هون وطيقة طعمه وايد وايد حلو، حتى شوي الجماعة كيف. فجايز أنصحكم إنكم تيجون عين مول، ياخذون بس الجواد يعطيكم على طول skate ويسجلونكم وتعطون المبلغ على طول تدخلوا. وايد وايد حلوين الحركات. هذا مال التزلج زين وايد حلو، تعلمت وايد حركات فيه. أول طيحة عندي. يلا كيف البرودة؟ حلو. جايز نطت 3 مرات. وايد حلو. تصوير هنا. واو ما شاء الله تبارك الرحمن. كفو، قوم انت بعد. يلا 1 2 3. يلا طبعا انا وعايشة سوف نزحلق ونطيح. تعالوا ونحن راجعين. يلا اسرع دوسي، رجعي رجعي، يلا رجعي، يلا تعالي. وينش دوسي؟ يلا يلا هناك، يلا 1 2 3 طيحي. اوكي يلا. يا ويلكم بارد يا اختبارات لا تعيدوها. ايه كله ثلج. يلا يلا again again. يلا اطيح اطيح وروح. انبسطنا كثير. فشوفوا هنا ال group معانا كلنا. حماس. يلا كيف حلو؟ يلا مراوي استمتعي. يلا استمتع. كيف؟ شو رايك؟ شو رايك حلو؟ وايد؟ شوي. بسم الله. يلا يلا لعبوا لعبوا، اختصروا وقت اختصروا. يلا اختصري وقت، لا تتم تلعبي كذا. اختصري وقت. شو؟ اختصري وقت ولا يخلص عليك. انا لسه اتلعب وقت. كم ساعة؟ ما ادري ما اتذكر، هم اللي مسوين فانا ما ادري. وايد شديد حماس. Guys تعالوا، يلا يلا بسم الله. يلا ورود قفزي قفزي، انا قلت قفز. يلا حاج، يلا جاهزين؟ مراوي شو راسني مرة ثانية بدون علمهم. يلا حلو، يلا 1 2 3. ها عايشة شو رأيك؟ هي ستطيح وأنا طبعا أكون معهم. ها ورود شو رأيك بالطيحة اللي طحتيها؟ Guys يلسوا، أباكم تجلسوا وتطيحوا. يلا هاي هذا تحدي. يلا روحوا جلوس جلوس جلوس. Guys تعالوا شوفوا، أنا طبعا لابسة. ها؟ طاحت ثانية. طبعا انا يعني قفزت وطحت، سبحان الله. يعني هاي طيحه يعني. Guys شوفوا الحين بيختبروني انا وامشي ارفع ايدي ولا لا. هاي طيحه. ايه تعالوا بقول لكم شيء. Guys شوفوا بنسوي تحديث ايه، okay؟ بناخذ السكوت ونحطه بظهركم، okay؟ ايوه. ماذا تفعلون؟ بنات يلا نستمتع عشان ما باقي وقت. لا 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 يا ويلكم انا بردانة. لا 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 شردة. يلا هني هي. لا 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 عاش. يلا شعرك كله ثلج بموت. يلا يلا. لا ما أقدر. رشيها. ايوه. عيب وجهي الله يسامحكم. Go. Okay يلا روحي. يلا عاش. زوز شردي، زوز شردي. عاش، يلا عاش. هاي بريكات. Okay يلا. Wow wow، يلا الحين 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 عطيها. راح برا. اسرع اسرع دوسي. Okay يلا دوسي. لا لا. انا اراويها دخلتها بحلجي. وش ذا؟ بنات. طبعا يا جماعة جالسين يجمعوا ثلج وكل واحدة تفر على واحدة. شوفوا. يلا حال من؟ هذيك هناك تجمع. خلصنا. بسم الله، أول طيحة. خلصنا. كانت مرة مرة حلوة. يلا يلا انتهى يلا اليوم وايد حلو. مراوي يلا سيارة ترى. يلا يلا يلا، بيوم ثاني بيوم ثاني، خلا يلا. هين يا راويني يوم. شو أنا ليش تهدديني؟ وايد وايد حلو صراحة، استمتعنا كثير. أيوة الحين، أيوة. يا لهوي. والله انتبه انتبه. طلعناكم في فلوق اليوم. عادي؟ عادي. كفو عليكم صراحة مبدعين. وانا بعوض يوم المرة الثانية وبرش الراوي رش. رشني أنا وأنا ما سويت شيء. ما راوي برشها رش. مراوي يبي شوزي. طبعا هنا مكان أخذ الشوزة. ما شاء الله شوفوا الطفلة كيف. حر وبرد يعني مع بعض. انا ولا شيء، انا ولا شيء. تعرفوا شيء بنقز اتسبح معه. إذا جبت 12 ريال 3 ساعات. نكمل فعالياتنا. بعد skate الثلج skate العجلات الشارع. زين يلا. يلا مسوي بلبس skate راوي. الله vlog كامل. اليوم عبارة عن كل اليوم skate. skate كفو. وتغيير ملابس. Guys يلا سخنتوا؟ مسخنين صح في الثلج؟ سخنا skate ثلج وقاعدين نلعب. Wow عاد. تعالي والله انا حاسه انك بتجي. ورود. لا نحن ما شردنا عنكم بس عشان نشرد. مريم مريم. شو شو؟ ورشينا فوق بعض. يا ابني 10 ريال يلا. ها ها هذه بعد العيد. يلا بعد العيد. بعد العيد. سيارة. خيول اذا ما رحنا خيول بزعل من الناس. خيول. عادي ملينا من ال skate طلعونا مكان ثاني. ايوه. يبون الموافقة من امهاتكم. ايوه يقول اول شيء اسمع اسمع اول شيء اسمعوا اول شيء الفلوس نتسلم فينا. ايوه wow سمعوا القواعد والشروط. اول شيء الفلوس في ايدنا. ايوه. ثاني شيء Okay. لا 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 خلي هذه. ما نبغى please please ما نبغى نوصل نقولوا لنا امهاتكم رجعوا عيالي ولا شيء. الفلوس تتسلم بعد الاختبارات والعيد. نوصل حتى ما كملنا نلبس رجعوا عيالنا. شوف صلاة بعد العيد. حلف ان امك حلف ان. وحده قايله وشاريه ملابس، عاد بشتري ملابس من شي انا مجاي. وتو تقول عواش ما انت شاريه تويرس. يا رب مريم ما تي معنا صلاله. حبيبتي.